حبيبه حتعيط لصاحبتها واسمها مامي. الكلمات عندك كوفي كوجيا. كوفي كوتشا. إيه. إيه. رمان. رمان. والذهب. هاد ثلاث كلمات لازم تقوليهم بلا ما تفيق، هي كي تقصري معاها normal وتبلاصي ثلاث كلمات. مامي حبيبه، صحة فطورك. الله يسلمك حبيبتي. واش راكي حبيبتي، ça va؟ لاباس لاباس الحمد لله، وانتوما؟ والله غير الحمد لله. الحمد لله. اسمعي، كوجي كوفي هذاك راح من والله سمعتك. كوجي كوفي راح من الالمان حتى ما باش وين راح يدير الماتش تاعو، l'essentiel راح تكسر. اسمعي، والرمان راكي مخبيه في فريجيدان مامي؟ oui. الرمان كاين في فريجيدان ان شاء الله باش نجي ناكل. مرحبا مرحبا. الله يسلمك. والذهب؟ مرحبا. والذهب ما نزيدوش نحوسوا عليه على جال غالي وما نقدرولوش يا حبيبتي، نديروا غير الفضة وهذاك النحاس نهفوا الناس وخلاص. راكي فهمتي؟ يعطيك اللي كاينه الفضة، لازم تكون الفضة كاينه، معليش ام واحد بقات. صحيتي حبيبتي. لا لا، مازال كلمة واحدة. وشنو لا، لا، كلمة؟ الذهب وكوفي كوجيا والرمان. والرمان. لا لا خلاص هكي ضحكنا. انت فتهم، لا مش هي، هما قالوا لك في القصره وانت عطيتيهم. لا لا. ونحطهم متلاصقين باش ما تروحليش الفرصة.